السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في الدرس الثامن من دروس أكاديمية اسطنبول شامل تعلم اللغة التركية. ودرسنا اليوم سيكون عن الملكية وعن أسماء الإشارة وعن النكرة والمعرفة. والآن سنتحدث عن الملكية في اللغة التركية. كيف أصف شيء أنه لي؟ كيف أقول هذا حاسوبي، هذا جوالي، هذا بيتي، هذا بيته؟ سنتعلمه الآن في اللغة التركية. بالنسبة للضمير بان، يعني إذا أردت أن أقول عن شيء أنه لي أضع كلمة benim قبل الاسم، وطبعا هي ليست ضرورية، ولكن الضروري أن نتبع التابعة بعد الاسم أو بعد الشيء الذي أصف أنه لي. نتبع الحرف م إذا كان آخر حرف من الكلمة هو حرف صوتي، أما إذا كان آخر حرف من الكلمة غير صوتي فنضع التابعة م. بالنسبة للفعل سان والذي هو أنت، إذا أردت أن أصف شيئا أنه لك، جوالك، حاسوبك، بيتك، سيارتك، فأضع كلمة سن قبل الاسم. وطبعا ليس من الضروري كتابتها، ولكن الضروري إتباع التابعة بالاسم. نتبع الحرف ن إذا كان آخر حرف من الصوتي، ونتبع التابعة أن إذا كان آخر حرف هو ليس صوتي. الضمير أو والذي يعني هو أو هي، نضع كلمة أون قبل الاسم، وطبعا لا داعي لوضعها. إذا وضع التابعة ص إذا كان آخر حرف من الاسم هو حرف صوتي، وأضع التابعة إذا كان آخر حرف من الاسم وليس صوتي. بالنسبة للضمير بز والذي يعني نحن، نضع كلمة بزم قبل الشيء الذي أقول عنه أنه لنا. نتبع التابعة مز بالاسم أو بالشيء الذي هو تابع لنا إذا كان آخر حرف من الاسم هو حرف صوتي، أما إذا كان آخر حرف من الاسم ليس صوتي نضع أمز. بالنسبة للضمير سز والذي يعني أنتم أو أنتن أو أنتما، يعني إذا أردت أن أقول عن شيء أنه لكم أو لكن أو لكما، أردت أن أقول سيارتكم، بيتكن، كأسكما، بابكما، فهنا نضع كلمة سزين قبل الاسم الذي أوصف أنه لكم. وطبعا الضروري أن نضع نص إذا كان آخر حرف من الاسم صوتي، أما إذا كان آخر حرف من الاسم غير صوتي أضع نص. بالنسبة لي أونلار، هما، هم أو هن، نضع أونلار قبل الاسم، وضع التابعة ليري بعد الاسم إذا كان آخر حرف من الفعل صوتي أو غير صوتي. إذا نفهم هنا أن هذه الكلمات ليس من ضروري كتابتها، أما هذه فهي ضرورية بالنسبة لهؤلاء إذا كان آخر حرف من الاسم غير صوتي، وهنا إذا كان آخر حرف من الاسم صوتي. أمثلة: benim kitabım، كتابي، benim kitabım. benim وضعناها قبل كتاب والذي أقول عنه أنه لي، وضعنا كتابعة لكتاب. senin telefonun، senin هي الكلمة التي توضع قبل الاسم، هي التابعة. on fincanı، onun كلمة نضعها قبل الاسم، fincanı. كما نرى هنا تابعة الملكية. sizin odanız، sizin كما نرى هنا تابعة الملكية نز، لأن آخر حرف من الاسم هو حرف صوتي وهو الأ. bizim evimiz، هنا ev هي البيت، imiz هي تابعة الملكية. onların mesajları، mesaj رسالة، ları رسالتهم، كما نرى هنا تابعة الملكية ları. الكلمتان هما ليس تابعتان، بار ويوك. حينما أريد أن أقول أنا أملك وأنا لا أملك فأستعمل كلمة بار ويوك، ولاستعمالهما نضع جملة الملكية العادية، يعني benim kitabım يعني كتابي، ثم أضع بعدها كلمة var فتصبح لدي كتاب. أضع بعدها كلمة يوك فتصبح لا يوجد لدي كتاب. إذا أردت أن أقول أنني لا أملك شيئا ما، مثال عن ذلك سيمكن مضع المان يوك. كما نرى هذه الجملة العادية بدون يوك، ولا تعني تفاحتك الحمراء، وضعنا بعدها يوك فأصبحت لا يوجد لديك تفاحة حمراء. benim büyük masam yok، benim büyük masam يعني طاولتي الكبيرة، benim büyük masam yok يعني لا يوجد لدي طاولة كبيرة. والآن سأشرح أمثلة أكثر لكي يتم الفهم بشكل أفضل. benim kitabım كتابي، benim kitabım var يعني لدي كتاب. senin bilgisayarın حاسوبك، senin bilgisayarın var لديك حاسوب. on köpeği كلبه، on köpeği var لديه كلب. bizim evimiz بيتنا،
Bizim evimiz var. لدينا منزل. Sizin arabanız. سيارتكم. Sizin arabanız var. لديكم سيارة. Onların evi. بيتهم. onların evi var. لديهم بيت. أسماء الإشارة bu ويعني هذا أو هذه. شو ويعني ذاك. o تقال الشيء البعيد يعني مثل تلك. burada هنا. شرطة هناك. والآن هيا بنا نتعلم كيفية صياغة النكرة. جميع الكلمات على طبيعتها معرفة، ولكن إذا تم وضع كلمة بير في أول الكلمة تصبح نكرة. مثال كتاب ويعني كتاب، وضعنا آخرها بير فأصبحت بير كتاب. كتاب. الفرق بينهما هو أن الكتاب هي عبارة عن أنك تتكلم عن كتاب محدد. بير كتاب ويعني كتاب مثل الكتاب. إلى هنا يكون قد انتهى درسنا اليوم. يمكنكم متابعة صفحتنا على الفيسبوك أو قناتنا على اليوتيوب. الرابط موجود أمامكم على الشاشة. نشكركم على حسن متابعتكم، وإلى اللقاء في درس آخر من دروس أكاديمية اسطنبول شام.